أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحل وسابغ من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاغفر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما صدق الله العظيم। माशाल्लाह। आपका नाम क्या है? मोहम्मद बिलाल। मोहम्मद बिलाल। कितने पारे हिफ्ज़ किए हुए हैं आपने? अभी तीसरा होने वाला है। तीसरा होने वाला। कितनी देर में 3 पारे हिफ्ज़ किए? अभी 5